My little baby, change your price tag. There's a upgrade on the watch tag. Salut mes amours, j'espère que vous allez bien. Donc moi j'ai لكم une nouvelle vidéo. جيت لكم une nouvelle vidéo غادي نوريكم فيها les fonds de teint préférés ديالي. Les fonds de teint اللي كنحماق عليهم et à petit prix، يعني prix ديالهم صغيور ماشي بزاف. اول فون دو teint غادي نوريكم اللي هو هذا Fit Me ديال ميبلين في لا ريفيرونس 130. هذا سي بور لي بو نورمال ا سيش، دونك يقولوا عليه لومينوس بلاس سموث، يعني il illumine et en même temps كيعطي واحد لو تان فلوليس، يعني منعش وصحي وداكشي، يعني واحد لو تان اللي هو زوين. سي فري انا كان كيعجبني هذا الفون دو تان بزاف هو اللي كنت كندير قبل ما نشري هاد لي فون دو تان كاع كاملين، هذا هو اللي كنت كندير بزاف. اي جيم بيان لو ميلونجي قبل ما نديرو. هاد القضيه هذه خاصكم تعرفوها، اي فون دو تان درتوه ضروري ما تميلونجيه كومسا كتخليو كتعطيكم واحد لا كونسيستانس اللي هي اونيفي، يعني كاع داكشي اللي لتحت في لا بوتي واللي الفوق كيتجمعوا كيعطيك واحد الخليط اللي هو زوين. ما عليناش. دونك هاد لو فون دو تان هذا كنت خديتو جو بونس بشي 130 درهم ولا جو ما بقيتش عاقله صراحه، كنت خديتو من مرجان. اي دابا جو بونس كو البري ديالو نقص، بالاخص الا مشيتو عند لي بارفومري غادي تاخذوه بقل. دونك هذا في لا ريفيرونس 130. بالنسبه للبنات اللي عندهم لا بو لا كولور دو لا بو بحالي، هذا غادي يجيكم زوين. ابري ان فون دو تان اللي كنحماق عليه واللي ما كنحيدوش من عندي، بلاتي نوريكم الدليل. شنو الدليل؟ ها هو الدليل. دونك هذا هو لو فون دو تان، هذا سالا كيف ما كتشوفوا، راه باقي فيه شويه دابا نعصرو. المهم هذا ديال افون، c'est mon fond de teint préféré et c'est Lilia, et je vais commander un autre et غادي يسالي لي نعاود commander un autre parce que vraiment c'est un fond de teint اللي زوين بزاف اللي كنديرو chaque jour pour la fac, pour sortir, pour القهوه, pour aller هكا chez la famille ولا chez un ami. et هذا زوين بزاف فريمون واعر، حيت premièrement c'est la couleur de ma peau. هذه واحد الحاجه اللي فريمون زوينه بزاف بالنسبه ليا انا، سي لا كولور دو ما بو. دوزيام شوز سي كو il tient toute la journée. troisième chose عنده واحد لا couvrance moyenne ماشي très couvrant, chose que j'aime bien بالاخص في لي جور اللي هكا مثلا tous les jours كيف ما قلت لكم لا فاك ولا هادي. جيم با ترو لي فون دو تان اللي كيكونوا تري كوفرون، حيت انا غادا نقرا، واش انا غادا نقرا ولا غادا نمشي للعرس. دونك هذا زوين بزاف، كيغطي مثلا هكا لي بوطون لي ناضو شي حاجه، كيعطي واحد ليفي بون مين شي نهار اللي فقتي عيانه ومدقدقه ومسخسخه، ما عرف فيك لي ريغل، فيك لا دياغي، فيك شي حاجه، المهم فيك شي مرض اللي كيخليك صفرة. هذا زوين بزاف. دونك بالنسبه لو بري المهم اون جينيرال داير شي 90 درهم عندهم في لو كاتالوج، مي ديما كيديروا ليه بروموسيون، يعني كيقدر يوصل حتى 50 درهم في بروموسيون. انا كنت خديته بشي 50 درهم، اي دابا شفت في لو كاتالوج ديالهم ديال ديسمبر كو داير 59 درهم، وي 59 درهم. دونك هو هذا. اي عندهم بزاف ديال لي ريفيرونس، يعني عندهم بزاف ديال لي كولور دو بو، يعني ما يمكنش ما تلقاوش لا كولور دو بو ديالكم عندهم. Après, un fond de teint que j'ai trop adoré وندمت انني ما شريت جوج منه في ديك الساعه، هو هذا لوريال انفايبل سميتو انفايبل 24 اور مات. هذا فريمون سمعت عليه بزاف وشفت بزاف ديال الناس كيهضروا عليه، كلشي كيمدح فيه وكلشي كيشكر فيه. وكنقول انا هادشي هذا كاع كامل في ان فون دو تان. دوكو كنت سافرت العام اللي فات، كنت مشيت لفرنسا، ودوكو جالسه كندور هكا في مارشي فيه هادشي هذا ديال الكوزميتيك اي تو، ويبان لي هذا في لا ريفيرونس اللي باغا انا. اي خديتو تخيلوا خديتو ب 6 اورو، خديتو 6 اورو، صافي دير 60 درهم. 60 درهم هنا. الا جيتي خديتي نمشي بارفومري هنايا في المغرب، الاقل ثمن غادي يبيعوه لك هي 140 درهم. وي يعني
الطوبل ديالو هنا في المغرب. مي جو بونس كو سيتي جوست هكا لقيت همزه وطحت عليها دوكو دوكو خرج هذا. مي هذا زوين بزاف. علاش؟ حيت ان ايفي فريمون كيعطي واحد ليفي مات لو فيزاج و او ميم طون واحد لو تان تري يوني، يعني يونيفي لواحد الدرجه ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. فلوليس يعني كيبان لو فيزاج زوين ونقي وما فيه حتى شي حبه وي الي كوفرون. هذا الي تري كوفرون اي كيبقى توت لا جورني. المهم هنا دايرين عليه 24 اور. دونك هذا بالنسبه لا ريفيرونس ديالي ميل اكلا. دونك 23 لا ريفيرونس نيميرو 23. دونك سي ان فون دو تان ماتيفيون لونغ توني فريمون تري ماتيفيون. انا بعدا يعجبني بزاف. تخيلوا فيما كنمشي كندخل شي بلاصه وكنكون لابسه كنكون دايره مثلا هاد الفون دو تان، فيما كندخل شي بلاصه كلشي كيسولني ريم شنو هو الفون دو تان اللي دايره بكثرة ما زوين بزاف. كيعطي واحد ليفي زوين فريمون، كيعطي واحد ليفي بودر في شكل ما عرفتش كيفاش نشرح لكم مي زوين زوين زوين. كيخلي لك لابو زوينه هيلتي، كيخلي لك واحد لابو اللي هي اون تري بون فورم اي جو لادور. دونك الا قلبتو هنا في لي بارفيمري جو بونس تلقاو بشي 140 130 بحال هكاك. المهم ça va varier entre هكا. Et après, le dernier fond de teint, non, c'est pas le dernier, c'est l'avant-dernier fond de teint. هاد le fond de teint ديال لوريال. دونك هذا سميتو Accord Parfait. Accord Parfait, fond de teint unifiant et perfecteur. دونك هذا c'est un fond de teint اللي عجبني بزاف. كيف ما كتشوفوا راه فونسي عليا، ولكن هذا c'est le fond de teint que j'ai acheté في الصيف ملي كنت برونزيت. يعني j'avais besoin d'un fond de teint حيت كاع لي فون دو تان ديالي كاع كاملين كانوا دي كولور فاتحين. يعني في الصيف كنت كنبان بيضاء ولحمي سمر دوكو كان خاصني ضروري ان فون دو طون. لقيت هذا زوين بزاف. دونك هذا انا عندي في لا ريفيرونس غولدن كابوتشينو. دونك هذه هي لا كولور ديالي ديال البرونزاج. اي اللي عجبني فيه دي بايت، فيه دي بايت هنا اي سي تري بيان تري بيان. خاص في الصيف كتبانو ان زعما تري بون مين، ما تحتاجوش كاع ان هايلايتر ولا شي حاجه، ما تحتاجوش باسكو هذا زوين كيعطي ديجا فيه دي بايت ديجا. Et j'ai adoré le fait aussi que انه فيه دي بومب. هذه c'est une chose que j'adore في كاع مي فون دو تان. كان هذا كان هذا كان هذا كان aussi بورجوا اللي نوريكم دابا كلهم فيهم des pompes et j'adore trop vraiment كيعجبوني les pompes. Et aussi une autre chose que je préfère في les fonds de teint هما هاد القريعات ديال الزاج، انه كيبان لكم لو فون دو تان فين وصل كما تعرفوا واش سالا واش ما سالا واش هذا اي شحال او ميم طون باش تعرفوا حتى لو فون دو تان شحال كيدوز لكم. راه تقريبا كلهم فيهم 30 ml، ولكن كاين اللي كيسالي قبل من واحد. المهم سو سون جوست دي بيتي تروك تردوا لهم بال شويه. دونك هذا بالنسبه لو بري ديالو كنت خديته من اون بارفيمري ب 140 درهم. اي فريمون عجبني بزاف. لقيتوني غادي نمشي نقلب على لا كولور ديالي ديال دابا ديال البرد باسكو كيعجبني هذا لو فون دو تان. عنده اون توني تري لونغ، يعني كيبقى توت لا جورني. كيخلي لك واحد لا كولور تري يوني بالنسبه لو تان. اي او ميم طون اي حاجه درتوها فوقو، يعني كانت بودره ماتيفيونت كانت بودره برونزونت، اي حاجه درتوها فوقو كتدمج دغيا في لو فون دو تان. يعني ماشي كتجي واحد الهارش لاين، ماشي كيبقى يبان هذا فين وهذا فين وهذا فين، لا كلشي كيتدمج. اي جيم بيان سا، جيم ترو سا. اي هاد لو فون دو تان هذا فريمون سي ان كو دو كور. اي فيه بزاف ديال لي كولور فريمون مؤخرا خرجوا فيه ميم لي زانكارناسيون اللي هما بلو فونسي. يعني اي كولور دو تابو غادي تلقايها، يعني غتلقايها في هاد لي فون دو تان كاع كاملين تقريبا اللي وريتكم كلهم فيهم بزاف ديال لي كولور ديال لي فون دو تان. دونك اخر فون دو تان غادي نوريكم هو هذا ديال بورجوا في لا غام هيلتي ميكس. هذا كنت ديجا هضرت لكم عليه في اون فيديو، غادي ندير لكم لو لين اون بار دانفو. دونك هضرت لكم عليه اي او ميم طون درت لكم او ميم طون ان ميك اب توتوريال. دونك هذا زوين بزاف. غادي نخلي لكم لي لين اون بار دانفو بالنسبه اللي مازال ما شافش هاد لي فيديو. هذا كنت هضرت لكم عليه. سادير سي ان فون دو تان زوين بزاف، كيقولوا عليه فون دو تان انتي فاتيك وكيبقى جوسكا 16 دو تونو، يعني كيبقى لكم من الصباح حتى العشيه. سي اون تري بون شوز. دونك 8 فيتامين ميكس، يعني فيه هنايا فيتامين سي او اي بي 5 سون دي فيتامين اللي هما تري بون بالنسبه للابو. كيخلي واحد لابو اللي هي زوينه مشرقه و ان ميم طون صحيه.
Quoi d'autre? Donc c'est un fond de teint anti-fatigue et révélateur d'éclat, يعني كيعطيك un éclat واحد الاشراقه واحد النضاره للبشره ديالك يا سلام. دونك هذا بالنسبه لو بري كنتخدي sur 130 درهم une parfumerie. هذا عندي في لا ريفيرونس à l'éclair light bronze. هنايا كتكون مكتوبه دونك عندي نيميرو 56. انا كاع لي ريفيرونس وكاع لي بري تو غادي نخليهم لكم اون بار دانفو. اي دونك هذا كنديرو مثلا نمشي لافاك نمشي كنديرو بور تو لي جور. فريمون عندك هاد لي دو هادو كنديرهم بور تو لي جور هادو. اي بالنسبه للتوب دو توب دونك دابا وريتكم كاع لي فون دو تان توب اللي عندي. Et je les adore trop, vraiment. هادو sont mes top ديال les fonds de teint, je les adore. Et j'espère تجربوا شي واحد فيهم الا كنتم محتاجين ان فون دو تان وباغيين ان فون دو تان ما عرفتوش شنو تاخذوا. انا كنوريكم لي توب ديالي اي كيف ما كتشوفوا كاملين ils sont pas chers du tout. يعني بالنسبه لي بري ديال les fonds de teint ils sont ça va راهم le prix moyen. يعني انا ما غاديش نمشي نشري دوك لي فون دو تان ديال 400 درهم 800 درهم je suis pas folle. مي بالنسبه لهاد لي فون دو تان هادو جو تروف كيل ميريت لور بري وزوينين بزاف. وحتى بالنسبه لابو ils دوماج با. يعني كاع هاد لي فون دو تان اللي وريتكم حد الان حتى واحد فيهم ما خرج ليا الحبوب ولا شي حاجه. المهم دونك جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو نكون نفتكم شويه بشي حاجه. جيسبر تكون شفتوا معايا لا فيديو حتى الاخر. والا عجبتكم شي حاجه دونك بغيتو تشوفوا شي حاجه في ماشين بروشينمون خليوها ليا اون كومونتير كوم سا نعرف بلي لا فيديو عجبتكم et que vous aimez mes vidéos aussi. Donc خليو ليا les pouces bleus et n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne si vous le voulez bien. Et donc je vous dis à la prochaine vidéo inchallah et je vous fais de gros bisous. Slama. Ah non, mes fonds de teint. Ouais. À la prochaine vidéo inchallah.